بزاف منكم يكون شاف هاد الصورة بان اوناحي دار هكا وما عرفوش علاش. كاين اللي كيقول لك راه نحن متعطشون لكأس العالم، بغينا كأس العالم. لا الخوت، لا لا، شوفوا هاد الصورة، هاد الصورة منتشرة وشافوها اللاعبين. واحد السيد شرى الماء، قراعي ديال الماء، وداهم الجامع صدقة. علاش؟ باش يخسر المنتخب المغربي. كاتب الله لا يوفق المنتخب المغربي. شوفوا على حسد وشوفوا على حقد. الناس تيديروا الصدقات للخير وهادو دايرين الصدقات للشر. داروا صدقة باش اي واحد يشرب داك الماء في سبيل الله. علاش؟ باش المنتخب المغربي يخسر. وايه ووصلت اللاعبين وداروا زعما نشربوا الماء. الحمد لله، اللهم ارجع كيدهم في نحورهم.